Bonsoir, donc normalement je ne fais pas de vidéo, mais là c'est exceptionnel parce que ça fait 2-3 jours où téléphonي ما سكتش. Des amis, des collègues, des journalistes كلشي كيعيط على موضوع واحد وهو سيدة تتهم لطيفة رأفت بسرقة المبيض بنسب الماس لها عفوا. غريب، وانا شخصيا كنتسائل لانه هاد السيده واش طاحت من السما، يعني هاد السيده ما عندها جيران، ما عندها عائله، اللي السيده كتخرج بوجه مكشوف لكن بهويه مجهوله، ما عندنا اسم، ما عندنا تفاصيل، ما عندنا حتى شي حاجه. تقول انها تقتل بس بالمملكه العربيه السعوديه لكن ما عندنا حتى شي دليل. خرجت في فيديوهات وجهت تهم ثقيله، وجهت بزاف ديال الحوايج، والهويه لا زالت مجهوله ليومنا هذا. الغريب في الامر هو انها اتهمت الطبيب، وهذا الطبيب هذا لم يخرج بأي تصريح في الموضوع، مع العلم أنه اتهم بتهم ثقيلة، وهي يعني قام بتخديرها، دخل عليها البيت ديالها، خدرها، دار لها العملية، خدا لها المبيض وعطاها لطيفة رأفت باش أنه حملت بألماس. زيادة على هذا، هاد السيدة هذه قالت في إحدى الفيديوهات ديالها أنه منذ سنة تقريبا رفعت دعوى على الفنانة لطيفة رأفت في المحكمة الزجرية بالدار البيضاء في هذه القضية هذه. وكوني مصدر، ما نقولش مصدر مقرب يعني بلغه الاعلام، غادي نقول انه مقربه من الفنانه لطيفه رأفت، ما توصلت بحتى شي دعوه، يعني منذ سنه دابا ما توصلت بحتى شي دعوه في هذه القضيه هذه. فاللي معروف عليها انه كتتجه مباشره للقضاء، واثقه في القضاء، وواثقين كاملين فيه اكيد، لانه هذا موضوع ما خاصش يتسكت عليه. ومع العلم انه انا شخصيا قلت لك كنتسائل هاد السيده هذه واش نزلت من السماء، يعني ما عندنا عليها حتى شي تفاصيل، ما عندنا عليها سميه، ما عندنا وجه مكشوف، طلع كيتهم تهم ثقيله جدا فيها تشهير، فيها بزاف ديال الحوايج، والاسم ما عارفينوش. فوالا دونك بغيت نشرح شويه، بغيت نوضح شويه بعض الامور، علاش ما خرجتش لطيفه رأفت بفيديو، علاش دونك القضيه كلها في القضاء. فكيف ما سمعتوا اخواني اخواتي التصريح ديال البنت الفنانه لطيفه رأفت الغنيه عن التعريف، السيده اللي كتعكس صوره المراه المغربيه بواحد الصوره اللي كتشرفنا نحن كمغاربه. البنت ديالها عبله رأفت اللي عطات واحد التصريح اللي هو واضح وضوح الشمس اخواني اخواتي، وكتاكد على ان الام ديالها لطيفه رأفت انها تقدمت بعده شكايات ضد هاد السيده هذه مجهوله الهويه. هاد السيده كيف ما اتضح على انها كتعيش في السعوديه مع بنتها، وكتحط باطل على ناس اخرين، كتقول لك بانني واحد طبيب ديال العظام والمفاصل سرقوا لي المبيض ديالي وزرعوه للفنانه لطيفه رأفت. بغيت غير نعرف انا اخواني اخواتي، هاد السيده هذه اللي في هاد السن هذا باقا غتولد، باقي عندك شي بيض اختي؟ واش انتي باقي عندك البيض؟ ما عرفنا بيض السمان ولا بيض الدجاج ولا بيض الحمام ولا شنو بيض ديالاش هذا اللي مشالك وتلفلك وكتقلبي عليه عند لطيفه رأفت؟ واش غير اللي ما لقى ما يدار ينوض يبقى يتهم الناس اخرين، يبقى يحط الباطل على ناس اخرين؟ الفنانه لطيفه رأفت غنيه عن التعريف، انسانه طيبه، انسانه محترمه، انسانه خلوقه، مغربيه قحة كيف ما كنقولوا اخواني اخواتي. ما عمرها ما وسخات لنا صورتنا، ولا عمرها قللت الحية على الجمهور ديالها، ولا سمعنا منها شي كلمه اللي كطيح من القيمه ديالها ومن المستوى ديالها. خرجت لنا هاد السيده، منين خرجت لنا هاد السيده؟ شكون مصيفط لنا هاد السيده باش توسخ الصوره ديال هاد السيده هادي اللي هي فنانه بكل ما تحمل الكلمه من معنى؟ واش شي فنانه اولا شي فنان اخر اللي ما حاملهاش وما باغيش يشوفها في الساحه الفنيه مازال، فباغي يوسخ الصوره ديالها ويجبد لها مشاكل باش تلها معاهم وتنسى عليها الفن؟ فكنقول لك دقيتي الباب الغلط، دقيتي وطرقتي الباب الغلط. الا مشالك البيض اختي سيري قلبي عليه في شي قنتخر، وفي نظري انا هاد البيض ديالك راه ما بقاش خدام، سيري شوفي لك شي باب اخر، لانه هاد الفنانه بزاف عليك وبزاف على اللي مصيفطك ليها. فاخواني اخواتي كيف ما سمعنا التصاريح ديال بنت الفنانه لطيفه رأفت كتقول لك على انه هاد السيده ما تعرفوها لا من قريب ولا من بعيد، والام ديالها بعيده كل البعد على هاد التفاهات وعلى هاد الباطل وعلى هاد المصيبه الكحله اللي تسلطات عليهم من عند هاد السيده هادي. هاد السيده اللي ما لقات ما يدار، ما لقات لا شغل لا مشغوله، ناضت حكا ما حكا غنحط باطل على الفنانه لطيفه رأفت. واش مصيفطك الحمزاويات؟ واش مصيفطينك الحمزاويات؟ واش باقي حساب حمزه موبيبي باقي كيوسخ الصوره ديال والسمعه ديال الفنانات المغاربه؟ حنا ولينا باغينا نفهموا منين جات هاد السيده، واشكون مصيفط هاد السيده اللي تهمات الفنانه لطيفه رأفت من بين بزاف ديال الناس.
وبزاف ديال الفنانه اللي ولدوا في الوقيته اللي ولدات لطيفه رأفت، اولا من بعد ما ولدات لطيفه رأفت، اولا حتى قبل ما ولدات لطيفه رأفت. يعني كان بامكانها تتهم شي فنانه اخرى اللي يكون عندها اصلا دوسيها مقيح، ماشي تجي وتنزل على هاد الفنانه هادي اللي ما كنسمعوش منها كلام العيب. هاد الفنانه هادي اللي داخله سوق راسها كيف ما كنعرفوا. واش حسستوها على بنتها؟ حسستوها لانها ولدات وداك البنيته اللي عندها قميره الشميعه ديالها اللي مضويه عليها؟ حسستوا هاد السيده هادي؟ حسستوها في حياتها؟ لا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم. يا سبحان الله، يا سبحان الله. هاد السيده هادي اللي كتهم اطباء اللي هما وازنين في البلاد، فما خرجوش وبرروا هاد الشيء، وما خرجوش وردوا على هاد السيده اللي هي مجهوله الهويه، فقط غير الوجه ديالها اللي مكشوف، ما عارفين لا الاسم ديالها ولا النسب ديالها. يعني هاد الاطباء هادو ما خرجوش وردوا على هاد الحمقى هادي اللي خارجه من السبيطار، الحماق، الناس المسلسعه، الناس ديال السناسل. لا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم. اطباء اللي تهمتهم هاد السيده ما خرجوش وردوا عليها، لانهم عارفين هاد السيده هادي غا حمقى وعكتنيش على عباد الله. غدا ان شاء الله اولا السيمانه الجايه غنسمعوها عاوتاني كتهم نعيمه سميح ولا كتهم ما عرفت شكون. هاد السيده هادي راه مخلخله، وهذا اللي مصيفطها مخلخل كتار منها اخواني اخواتي. فلهذا ما من الواجبش علينا اننا نتيقوا هاد السيده ونتيقوا هاد التفاهات هادي ونساندوا هاد السيده اللي بزاف ديال الناس اولا القليل ديال المغاربه اللي كيكتبوا لنا في التعليق على انه يقدر يكون عند هاد السيده الحق. باش من حق اختي كتأيدي هاد السيده وكتقولي باللي يقدر يكون عندها الحق؟ عندك شي دليل؟ عندك شي ورقه كتثبت على انه المبيض ديال هاد السيده زرعاته الفنانه لطيفه رأفت؟ يعني بلا ما نبقاو نتكلموا داويين خاويين، فاحنا كنتكلموا بدلائل، ولا وصلونا الدلائل فاكيد غادي نصفوا الطرف المظلوم. اكيد اخواني اخواتي غادي نصفوا الطرف المظلوم. فالقضيه فهي في يد القضاء من طرف الفنانه لطيفه رأفت اللي ما قدرتش تسكت على حقها، لانه اليوم ولات او اصبحت الحياه ديال بنتها وديالها هي في خطر، لانه السيده كتهددها وتتقول لها بانك خطفتي لي يا بنتي. لا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم. ما هذا يا هذا؟ هادشي اللي ولينا كنسمعوه راه ما بقاش كيدخل العقل. وكيف ما قلت لكم في الفيديو السابق، فحضيو وليداتكم اليوم ولا غدا تجي تنزل عليكم شي وحده اللي مساليه مصوطي ليها الريزو ومصوطي ليها الفيزيبلات، وتجي تقول لك فلانه بنتك ولا ولدك راهم ماشي ولادك راهم ولادي انا. لا حول ولا قوه الا بالله. شنو هاد الناس وشنو هاد البشر اللي احنا مشاركين معاه الاكسجين؟ فاخواني اخواتي فاحنا كلنا الفنانه ديالنا لطيفه رأفت وغادي نساندوها في هذه المحنه ديالها، واي جديد في الموضوع اخواني اخواتي غادي نوافيكم به. خليتكم على خير وما تنسوناش من اللايكات والتعاليق ديالكم والبارطاج. الله يجازيكم بخير، عاونونا واحد شويه، الله يعطيكم الستر. خليتكم على خير، كانت معكم اختكم فوق الشويه، والسلام عليكم.